أيها الكرام، إذا كان الحديث هذه اللحظات هو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا بد للحديث أن يكون ذو شجون. كيف لا ونحن نتحدث عن أعظم شخصية مرت على التاريخ؟ كيف لا ونحن نتحدث عن الذي مثله لا تلد الأمهات؟ كيف لا الذي بفقده ما فقد الماضون كمحمد صلى الله عليه وسلم، ولا مثله حتى يوم القيامة يفقد، ولا مثله صلى الله عليه وسلم حتى يوم القيامة يفقد. كيف للحديث ألا يكون ذو شجون ونحن نتحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يأتي يوم القيامة ينادي نوح نوح وإبراهيم، وينادي عيسى وموسى وزكريا وأنبياء الله، ينادي كل واحد منهم نفسي نفسي، إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا تحت ظل عرش الرحمن ينادي اللهم أمتي أمتي يا رب أمتي يا رب أمتي. كيف للحديث ألا يكون ذو شجون ونحن نتحدث عن الذي يقف عند نهاية الصراط؟ كلما مر رجل من أمة محمد صلى الله عليه وسلم رفع النبي يديه إلى السماء قال يا رب سلم يا رب سلم. كلما مر رجل من أمة محمد صلى الله عليه وسلم رفع النبي يديه إلى السماء قال يا رب سلم يا رب سلم. جاءوا إلى حسان ابن ثابت رضي الله عنه قبل إسلامه، قالوا يا حسان نريدك أن تخط قصيدة هجاء في رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذهب حسان رضي الله عنه ليرى النبي صلى الله عليه وسلم لأول مرة، وقد دفعوا لحسان مبلغا من المال على أن يهجو رسول الله. فذهب ونظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فعاد إليهم وقال هذا مالكم لا أريده، هذا مالكم لا حاجة لي فيه. قالوا ليس لهذا أرسلناك، قال لا أريد مالكم. فقال يومها حسان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال روح من النور، روح من النور في جسد من القمر كحلية خلقت من الأنجم الحمر. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، روح من النور في جسد من القمر كحلية خلقت من الأنجم الحمر. كيف للحديث ألا يكون ذو شجون ونحن نتحدث عن الذي جثى على ركبتيه ليواسي طفلا صغير مات عصفوره؟ هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يسير في طرقات مكة فيرى عجوزا في جانب الطريق بجانبها متاعها فيقول لها ألك حاجة؟ قالت أبحث عن من يعينني على حمل المتاع على ظهري. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم أنا أحمله عنك. هذا رسول الله. إذا أراد الفقير درسا فرسول الله صلى الله عليه وسلم يكفيه، إذا أراد الغني درسا رسول الله يكفيه، إذا أراد الملك درسا رسول الله يكفيه، إذا أراد المملوك درسا رسول الله يكفيه، إذا أراد الصغير درسا رسول الله يكفيه، إذا أراد الكبير درسا رسول الله يكفيه،
إذا كان الرئيس يريد درسا رسول الله يكفي، إذا كان المرؤوس يريد درسا رسول الله صلى الله عليه وسلم يكفيه. قال بل أحمله عنك. يسير النبي صلى الله عليه وسلم بجانب امرأة عجوز حاملا المتاع على ظهره، فتقول له يا أخ العرب، وأرادت أن ترد معروف النبي صلى الله عليه وسلم، وهي لا تعرف أن الذي حمل المتاع هو رسول الله. قالت يا أخ العرب، إن في مكة رجل اسمه محمد، فإذا سمعت به فإياك أن تؤمن به، فإنه كاذب وكاهن وساحر وشاعر. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم ألا تعرفين أنني أنا محمد؟ فقالت أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أنك محمد رسول الله. يأتي يهودي قبل أن يسلم، عبد الله بن سلام، وهو يتحدث عن إسلامه رضي الله عنه، يقول وقف النبي في السوق فقال أيها الناس قولوا لا إله إلا الله وأني رسول الله تفلحوا. يقول عبد الله فانقض كل من في السوق خلف نداء النبي، فكنت أول من جاء إلى نداء النبي فوقفت أمامه. ووالله يقسم عبد الله يقول والله ما كنت أعلم أن الذي أمامي هو رسول الله، والله ما كنت أعرف أنه رسول الله، فقلت أشهد أن لا إله إلا الله وأنك محمد رسول الله. كان الناس والرجال يشهدون ويدخلون في الدين وفي الإسلام بمجرد أن يرى الواحد منهم وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألم يكن رسول الله أشد نورا واستنارة وضياء من القمر ليلة البدر؟ بلى والله، بلى والله. يأتي عمر وأبو بكر يوم أحد وقد شاع أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل، فصارا يجريان في المعركة يبحثان. أبو بكر يسأل مات رسول الله، وعمر يبكي بين ظلال السيوف، السيوف تتلاحم وأبو بكر وعمر من تحت ظلال السيوف يجريان. عمر يسأل قتل رسول الله. فلما وصلا وجدا النبي صلى الله عليه وسلم، ووجدا رجل أمام النبي قد شلت يده وهو يدفع الرماح والسهام عن جسد رسول الله، يقول يومها نحري دون نحرك يا رسول الله، نحري دون نحرك يا رسول الله. إن أردت أن تقرأ قصصا عن الحب، إذا أردت أن تقرأ قصائدا عن الحب، والله لن تجد أجمل من حب أصحاب محمد لمحمد. بل اسمع شهادة للتاريخ، قال أبو سفيان والله ما عرفت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد لمحمد. أبو بكر في عطش شديد، بلغ العطش منه ما بلغ، فيشرب النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول أبو بكر شرب النبي فارتويت أنا، شرب النبي صلى الله عليه وسلم يومها فارتويت أنا. وفي ذات المعركة تدخل حلق المغفر في جسد النبي، فيأتي أبو بكر وعمر يحاولان أن يخرجا الحلق من جسد النبي فلا يستطيعان، فيريد أن ينتشل حلق المغفر من جسد النبي فلم يستطيع، فعض على المغفر وعلى الحلق بأسنانه رضي الله عنه، فكسرت يومه أسنانه، كسرت أسنان أبو عبيدة وهو يخرج حلق المغفر بأسنانه رضي الله عنه، وظل أبو عبيدة طوال حياته دون تنايا دون أسنان. كيف لا؟ وعلي يسأل، قيل يا علي هل كنتم تحبون رسول الله؟ وكيف كان حبكم للنبي صلى الله عليه وسلم؟ قال والله كنا نحب رسول الله أشد من حب أحدنا للماء البارد على الظمأ. كان الواحد منا
يحب رسول الله أشد من حب الواحد منا للماء البارد على الظمأ، كيف لا؟ كيف لا؟ ثابت البناني ما رأى رسول الله، ما رأى النبي جسدا، فكلما رأى أنس الذي رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما قابله في طريق قال: يا أنس، أسألك بالله أن تعطيني عينيك التي رأيت بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلما قابله في مجلس أو في طريق قال: يا أنس، أسألك بالله أن تهديني عينيك التي رأيت بهما رسول الله. أنس الذي يقول: خدمت النبي طوال حياته، خدمت النبي طوال حياته، فوالله ما سبني يوما ولا نهرني يوما ولا شتمني يوما ولا قال لي يوما لشيء فعلته لما فعلته يا أنس، وما قال لي يوما لشيء لم أفعله لما لم تفعله يا أنس. ثم يقول بعدها: فوالله ما لامست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله ما لامست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل يأتي بلال بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وفي أول أذان يؤذنه بلال بعدما أظلمت المدينة. كيف لا تظلم المدينة وقد غاب بدرها؟ كيف لا تظلم المدينة وقد هاجر نورها؟ فجاء بلال في أول أذان يؤذن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فلما وصل إلى أشهد أن محمدا رسول الله ما استطاع بلال أن يكمل الأذان، ما استطاع بلال أن يكمل الأذان، وخنقته عبرته وظل يبكي وضجت المدينة كلها بالبكاء. فهو أول أذان لن يخرج رسول الله من حجرته، لن يخرج النبي ولن يخرج هذا الضياء ولا هذا البهاء ولا هذا النور من بيته إلى المسجد ليصلي بالناس. فبعد وفاة النبي جاء بلال قال: يا أبو بكر، يا خليفة المسلمين، أريد منك أن تأذن لي بالخروج إلى الشام. قال: لما يا بلال؟ قال: والله إنني لا أريد البقاء بعد وفاة النبي. فقال أبو بكر: يا بلال، ومن يؤذن لنا بعد رسول الله؟ من يؤذن لنا بعد رسول الله؟ فقال بلال: يا أبا بكر، والله إنني لا أطيق أن أؤذن لأحد بعد رسول الله، لا أستطيع الأذان لأحد. فأذن أبو بكر لبلال فسافر إلى الشام. بعدها جاء النبي صلى الله عليه وسلم في المنام إلى بلال قال: يا بلال، ما هذه الجفوة يا بلال؟ يا بلال، ما هذه الجفوة؟ أما آن لك أن تزورنا؟ يا بلال، أما آن لك أن تزور المدينة؟ فسرج بلال خيله وذهب مسرعا إلى المدينة، ووصل الفجر واعتلى المئذنة وأذن ذلك الأذان. فلما وصل إلى أشهد أن محمدا رسول الله لم يستطع أن يكملها، فضجت المدينة بالبكاء وعرفت أن بلال قد عاد. فما عرف أن المدينة بكت مثل هذا البكاء إلا يوم أن فقدوا ومات رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما جاء الموت إلى بلال قالت ابنته: وحزنا. قال لها: لا تقولي وحزنا، بل قولي وطرباه، قولي وفرحا. يا بنيتي، غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. يا بنيتي، غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. ولكن سؤال هو أسمى من كل مديح ومن كل احتفال، سؤال أسمى من كل قصائد الدنيا: ماذا صنعنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟
يا رسول الله، وصلنا إلى زمان نأتي فيه إلى الملاعب مبكرا ونتأخر فيه عن الصلاة. يا رسول الله، وصلنا إلى زمان نضحك فيه على المعلم والمربي والشيخ ونوقر المغني والطبال. يا رسول الله، ماذا نقول لك؟ وصلنا إلى زمان تترك فيه الأم في دار العجزة ويوضع بيت كامل ويفرش بيت كامل للزوجة. ماذا نقول لك يا رسول الله؟ وصلنا إلى زمان نبكي فيه على فراق من نحب ولا نبكي من خشية الله. ماذا نقول لك يا رسول الله؟ وصلنا إلى زمان يقتل فيه الناس وهم في بيت من بيوت الله، تنزف دماء الناس وهم داخل المسجد. يا رسول الله، عن أي عذر سنعتذر؟ وماذا لو كان النبي بيننا ورأى أن عراقنا ليست عراقنا وشامنا ليست شامنا، لا القدس قدس ولا ليبيا ليبيا ولا بلادنا بلادنا، كل شيء من أجسادنا كل شيء من أوطاننا قد ضاع. عن ماذا سنحدث رسول الله؟ عن جراحنا، عن آلامنا، عن بلاد تعج بالفقر وبالفقراء. عن ماذا سنحدث رسول الله؟ عن أغنياء سرقوا أموالنا. عن ماذا سنحدث رسول الله؟ عن ملوك تجرؤوا على قتل الناس وتجرؤوا على تشريد الناس. عن ماذا سنقول لرسول الله؟ عن آلاف من النساء حتى اللحظة ما زلنا يغتصبن في بلاد بورما وآراكان. عن ماذا نحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ عن أي جرح وعن أي ألم نحدث عن رسول الله؟ عن النساء التي يقتلن في ساحات القدس. نحدث رسول الله عن المعتصم الذي غاب عن حياتنا وصلاح الذي غاب عن أيامنا. فعن أي جرح سنحدثه؟ وعن أي ألم سنتحدث؟ عن أوصالنا التي قطعت، عن بلادنا التي قطعت، عن أعداء الله وهم يقفون يتجرؤون على رسول الله وعلى ديننا، ولا تجد واحد من أمة محمد ينظر. لكننا على أمل، هو ذلك الأمل الذي قاله بلال: غدا نلقى الأحبة